مع الخطوات. اول خطوه باش ناخذ كونسيلر اغمق من لون بشرتي بشويه باش يجي يصحح لي السواد اللي تحت عيني، ونحط شويه حوالي فمي على خاطر عندي شويه بشرتي غامقه لهنا دونك وشويه لهنا. دونك الكونسيلر هذا من ماك هو البرولونغوير كونسيلر. من بعد باش ناخذ الابونج نتاعي الاسفنجه ونجي نطرحه. من بعد ما خبيت البلايص الغامقه باش نجي نعمل طبقه خفيفه نتاع فون دو تان تاع كريم اساس، وباش نستعمل الفون دو تان هذا من سماش بوكس اللي هو من مفضلاتي الشهر هذا. نعمل طبقه خفيفه، هي هذه الطبقه اللي باش نخدم عليها الكونتورينغ نتاعي من بعد. تو بعد ما كملت حطيت الفون دو تان نتاعي باش نتعدى نعمل الكونتورينغ. بالنسبه للكونتورينغ كي تجوا تخمموا في الكونتورينغ ديما تذكروا لعبه الضوء والظل. بالنسبه للون اللي نستعملوه غامق هو الظل، بالنسبه للون اللي نستعملوه فاتح هو الضوء. دونك اي بلاصه في وجهكم فيها منفاخ كبيره تحسوها كبيره، مثلا خشمكم تحسوه كبير، باش تجيو تغطوه بالظل، باش تجيو للبلاصه تعملوا لها ظل باش البلاصه هذيك تصغر. والعكس وبالعكس، كان البلاصه عندكم صغيره تحبوا تبينوها اكثر تضويوا البلاصه هذيك تعملوا لها ضوء، يعني تستعملوا لها حاجه فاتحه. فباش نبدا انا بالظل باش ناخذ فون دو تان. هذا فون دو تان انا اللون نتاعو غامق، دونك هذايا الانجلوت اتش دي نمرو 78. علاش استعملت لكم فون دو تان؟ لانه نحس الفون دو تان في التكستور نتاعو اسهل، معناها الدمج نتاعو في الوجه اسهل، بالنسبه للمبتدئين اسهل، اللي تعبهم شويه الكريم في الدمج نتاعها. مثلا عندي لهنا الكونتورينغ نتاع اناستازيا بيفرلي هيلز، مالوروزمون انا ما يعجبنيش برشا، نحس التكستور نتاعو ياسر شايحه وصعيب الدمج نتاعو، فنخير انكم تستعملوا فون دو تان غامق. شوفوا اي فون دو تان الدرجه نتاعو تكون غامقه وتنجموا تستعملوه بفرشه، معناها تاخذوا بالفرشه وتعملوا خط خط كما نشوفوا فيهم ديما في الفيديوهات. لكن باش نسهل عليكم شويه الطريقه باش ناخذ بانسو يكون كبير كما هكا، ونجي وناخذ الفون دو تان تاعي ونحطه معناها عشوائيا، ما نعملش هيك الخط. علاش؟ باش من بعد الدمج ما يصعبش عليا، خاطر كي نعمل خط نقعد ندمج فيه باش يتغطى في البشره. دونك نجي انا بالبانسو نتاعي، مثلا انا خدودي لهنا كبار، عندي برشا الخدود، دونك باش نجي لهنا فوق عظمه الخد، وباش نجي نحاول اني نصغر وجهي شويه، فباش نطبطب كيما هكا كما شفتوا جاني البرودوي لهنا. دونك ونخليه هكا باش نجي كيف من هنا ونعمل نفس الطريقه. دونك طريقه الطبطبه وين تحسوا وجهكم كبير شويه تعملوا الكونتورينغ. دونك تحسوا مثلا سنطوحتكم عريضه شويه من هنا، تنجموا تجيو تعملوا شويه كونتورينغ لهنا ولهنا كيف. دونك وكنت تحسوا مثلا عندكم الدقنونه هذه طويله شويه، فتجيو من هنا وتحاولوا انكم تقصروا فيها شويه، خاطر كي نعملوا الفون دو تان تاعنا يظهر الوجه ياسر مسطح، فباش نعطوا ملامح اكثر ونبرزوا الملامح اكثر نعملوا الكونتورينغ هذه. دونك من بعد باش ناخذ ليبونج نتاعي الاسفنجه كيف ونجي بالسياسه نطبطب هيك الكونتورينغ اللي حطيته لين يتطرح، لين ما عادش نشوف الخط اللي حطيته. ديما نحاول اني نطلع به لهنا، ما نهبطش به الغطاء. فوالا كيف دونك بالسياسه طب كما شفتوا يختفي، معناها اللون يبدا بشويه يختفي. طبعا اذا ما تحبوش معناها السموريه ما تحبوش تسماروا برشا، دونك حطوا كميه قليله، ما تحطوش كما حطيت انا شخصيا نحب معناها اللوك الاسمر، فنخير انه يكون كما هيك. فوالا دونك كما تشوفوا اختفى اللون نتاعي.
سهل ما فيها شيء. من الاول تظهر لكم صعيبه شويه، خاصه الدمج هو اللي صعيب شويه، لكن من بعد يدكم تخف، معناها ما تستانسوا، ما عادش تصعب عليكم برشا الحكايه. من بعد باش نجي ناخذ فوندوتان فاتحه، هذه الفوندوتان من محاسن. دونك باش ناخذ بانسو وباش ناخذ فرشه كيما هيك، واللون هذا بالنسبه لينا هو الضوء. دونك عملنا الظل هنا، تو باش نجيو نضويو البلايص اللي نحبوهم يضووا، نحبوا نبرزوهم اكثر. دونك كيما مثلا لهنا تحت العينين، ديما انا نحب نخير اني نخلي الخشم اخر حاجه. دونك كان مانيش مستانسه ما نحطش بالكميه الكبيره، نبدا بشويه بشويه. دونك مثلا لهنا، مثلا لهنا ولهنا باش نضوي شويه جبيني. كيف نفس الحاجه نجي ونطرح كل شيء. حاجه واحده اخرى، اذا كان مثلا نحب نبرز خدودي اكثر، نجي لهنا ونعمل اضاءه لهنا. بالطريقه هذه الخدود يبرزوا اكثر. بالطبيعه ما نخليهش هكا ونجي ونطرح. من بعد باش نتعدى للخشم. بالنسبه للخشم فما برشا يحسوا اللي عندهم ديفوات شويه في خشمهم، معناها سواء كان منفوخ شويه من قدام، فيه العظمه لهنا يبدا عالي شويه، منفوخ من هنا. دونك كل حد وكيفاش. انا مثلا عندي خشم مكركب من هنا، فانا نحب نصغره من هنا. شنو نجي نعمل؟ نجي كيف ناخذ اللون نتاعي الغامق ونعمل ظل لهنا. يعني انا كيما قلت لكم نحب نصغره هكا، يعني لهنا وين فما العلوه وين فما منفاخ، باش نجي نغطي منفاخ هكا بالظل. وطبعا هي كلها خدعة بصرية. وكيف من هنا نحبو يمشي مطنقر شوية، فباش نجي لهنا ونحط شوية لهناك كما تشوفوا. دونك من بعد نجيب شوية بشوية نطرح الظل اللي حطيته. نجم نستعمل صوابع كما هكا باش ندمج الظل متاعي، ونجم نستعمل كيف الصوابع من هنا وفوالا. دونك كما قلت لكم اذا كان باش تستعملوا فوندوتان راهو سهل على الاخر الفوندوتان، خاطر يبدا ليكيد والدمج نتاعو يسهل عليكم برشا، خاصه بالنسبه للي مازالوا كيبداو يتعلموا، مازالوا كيبداو يجربوا. فوالا ننصحكم بيه. كان مثلا عندكم هيك العظمه اللي تجي لهنا في الخشم، تجيو في الوسط وتعملوا شويه ظل عليها. طبعا انا ما عنديش، لكن حبيت جست نوريلكم الطريقه. من بعد شنو باش نجي نعمل؟ باش نجي نثبت كل شيء، نثبت المكياج نتاعي. باش ناخذ بودر ترانسبيرونت، يعني باودر تكون ما فيهاش لون، جست نتاع تثبيت مكياج. هذه من اغديكو. كما تشوفوا نحط كميه باهيه في الختان بالاسفنجه نتاعنا بالبلندر. باش نجي ناخذ كميه كما هكا، كميه باهيه يعني كميه كبيره، باش نجي نثبت الكونتورينغ نتاعي. دونك انا حسيت اللي وحل شويه في الخطوط نتاع الوجه، نجي نطرح ونجي نحط البودر نتاعي كيف في الجهه الاخرى. الخطوه هذه باش تجي تثبت لي المكياج في بلاصتو، تخليه لي وقت اطول ويولي مات. يعني حتى بالنسبه للوجه اللي زيت يولي ما عادش يزيت ولا يقعد معناها فتره اطول باش يزيت. على هذاك ديما ننصح انه بعد كل مكياج بعد كل فوندوتان تعملوا البودر نتاعكم باش كل شيء يركح.
فوالا بالنسبه للكونتورينغ نتاعنا صدقوني اسهل من هيك ما فماش، خطوات بسيطه على الاخر، سهلت لكم، اخترت لكم معناها المواد اللي اسهل الدمج نتاعها واسهل استعمالها. طبعا ديما تسهل عليكم الحكايه بالبراتيك، يعني كي تعملوا تعاودوا تتعلموا طريقه خير. دونك بعد كل شيء تنجموا تزيدوا البلوش نتاعكم، يعني فرجو نتاعكم، تنجموا تزيدوا الليبستيك نتاعكم ويكون المكياج كمل.